السلام عليكم. قبل لا أبدأ القصة لازم أنبه عليكم أن هالقصة هذه فيها عنف كبير جدا. اللي يتأثر واللي ما يحب يسمع مثل هالقصص هذه اللي فيها عنف بشكل مبالغ أرجو أنه ما يكمل الفيديو. السالفة حصلت في المملكة العربية السعودية عام 2000، قبل 20 سنة من الآن، وتحديدا في المدينة المنورة. في 3 أخوات وحيدات أمهم وأبوهم. الكبيرة ينقال لها عفاف، واللي أصغر منها ينقال لها فاطمة، وعندهم أخت ثالثة. عفاف الكبيرة متزوجة واحد من أهلها من جماعتهم وساكنة في المدينة المنورة. أما فاطمة متزوجة شخص ثاني وساكنة في جدة، والحياة ماشية فيهم. عفاف الكبيرة عندها من زوجها هذا 6 أولاد، يعني 3 بنات و3 صبيان. لكن دائما ما تحصل بينها وبين زوجها اللي ينقال له جلال مشاكل. جلال أعصابه تلفانة ودائما متنرفز، وعلى لسانه دائما كلمة الطلاق. وهذه صراحة من الكوارث اللي تحصل عند بعض الرجال، ان على اي شيء يحلف بالطلاق ولا يعصب يهدد المرأة بالطلاق. ترى هذه صراحة يعني شيء يفشل، شيء ينقص من رجولتك. دائما بينك وبين زوجتك حتى لو تحصل مشاكل لا تدخل موضوع الطلاق. خلاص انسى ان في شيء اسمه طلاق. مشكلة حصلت، خلاص صلح الوضع بينك وبين زوجتك، مو على اي زلة ولا على اي مشكلة والله اطلقك والله كذا. انت تهددها بشنو؟ انك تبي تخلص منها؟ خلاص طلقها وارتاح وخلها ترتاح منك ومن وجهك. ما لا داعي كل فترة طلاق وطلاق. الطلاق ترى ما هي وسيلة تهديد. يعني على فكرة الطلاق الله عز وجل حطه علشان يحل مشكلة شخصين لا يمكن انهم يعيشوا مع بعض، مو على اي شيء انت والله اطلقك واطلقك. المهم هذا جلال كل ما حصلت مشكلة يهدد بالطلاق، وفعلا طلق زوجته عفاف اول مرة، وتدخلوا الأهل والجماعة وكذا وبينهم عيال وردوها له. استقر حاله شهر شهرين، قام طلقها مرة ثانية معصب، وفعلا تدخلوا مرة ثانية الناس وردوها له. المرة الثالثة ولأن حصل فيها إشكال يعني شرعي، أحالوا الموضوع للمحكمة. هل ممكن ترجع يعني بعد الطلقة الثالثة ولا لا؟ وشنو ظروف هذه الطلقة ومن هالأمور. لكن عفاف يوم شافت ان الموضوع يعني مصخت معاها، والرجل كل يوم والثاني مبهذلها بهالطلاق وطاردها من بيتها ورايحة عند واحدة من خواتها وترجع وبهذلة، قالت دام ان الموضوع وصل المحكمة انا ما ابي ارجع له بأي وسيلة ولا على موتي. أنا ماني راجعت له، خلاص انتهى الموضوع. لكن الموضوع لا يزال موجود لدى المحكمة للحين، ما صدر الحكم. لكن مع إصرار عفاف واللي راحت خذت عيالها وسكنت عند أختها فاطمة في جدة، جلال استخف. يوم شاف أنها فعلا ما تبي ترجع وبلغت المحكمة أنها ما تبي الصلح وأن الموضوع خلاص يجب أن ينفصلوا عن بعض بالطلاق، الرجل مثل ما قلت لكم أنا على أتفه الأمور يسبب مشاكل. فما بالك لما تحصل مثل هالسالفة هذه وتقول أنا ما أبي. الرجل انجن، والمصيبة إنه ضرب مخه ذاك اليوم في عام 2000 سبتمبر تقريبا، كان في شهر رمضان. ركب سيارته وكان ناوي شر. وين راح إلى بيت عديلة اللي هي بيت أختها فاطمة في جدة. وصل جدة ووقف عند الباب
وطق عليهم الباب، فتحوا عيال عديلة. تفاجأ ان زوجته وعياله مو موجودين في البيت، ولا حتى عديلة ولا اخت زوجته مو موجودين، بس عيالهم الخمسة. توقعون شنو سوى؟ دخل عليهم البيت وهم يعرفونه، يعني هذا يعني قريبهم يعني ويعتبر خالهم، زوج خالتهم. أمنوا فيه، دخل البيت وكلهم كانوا صغار في العمر. قام هذا جلال ومن الحقد اللي فيه، وكان ناوي شر أصلا حق زوجته وعياله، لكن حط الحرة بعيال عديلة. ايش سوى فيهم؟ قام ربطهم هم الخمسة وأطلق عليهم النار في جسدهم وعلى الرأس وعلى كذا، لين تأكد انهم خمستهم توفوا وهم مقيدين. يخرب بيتك يا جلال، ليش؟ شنو ذنبهم هذول؟ يعني شنو الخطأ اللي سووه؟ هل لأنهم ضفوا زوجتك وعيالك؟ تعاقب عديلك بعياله، ليش؟ مالكم بطولة؟ ما اكتفى في الموضوع، جهز سلاحه وانتظر عديله وزوجته واختها كذلك وعياله لين يجون. كانوا رايحين السوق وفعلا ادخلوا البيت، ولا يلقون جلال هذا واقف وعياله المسكين 5 مربطين ومذبوحين باطلاق النار. طبعا استخف الرجل، هجم على جلال، لكن جلال كان اقوى منه وقدر انه يغلب عديله وذبحه من الخنق، يعني مو بسلاح، اخنقه قدام عياله وقدام زوجته وقدام اخت زوجته، لين فارق الحياة المسكين هذا ينقلع بالستار. توفى. من هول الصدمة زوجة عبد الستار اللي هي اخت زوجة المجرم هذا جلال ماتت بالسكتة القلبية. شافت عيالها مقتولين وزوجها مات قدام عيونها خنق، اغمى عليها، ولا هذه السقطة، ماتت المسكينة بالسكتة القلبية. لكن جلال استمر خربان الحين معاه، ويقوم ويذبح زوجته ويذبح بناته 3، لكن خذ عياله الصبيان معاه في السيارة وركب في سيارة عديلة اللي قتله، سكر وراه الباب، يعني قتل ما يعني فيها البيت تقريبا 11 شخص، 5 عيال عديلة وعديلة نفسه صاروا 6، وزوجته واخت زوجته وعيال بناته 3 صاروا 11. لكن اكتفى انه ياخذ عياله الصبيان ويطير فيهم بسيارة نسيبة الى بيت امه في المدينة المنورة حي الازهري. يوم دخل البيت على امه، ام جلال القاتل هذا، دخل عليها قال لها يا يمه انا ترى قتلت زوجتي وقتلت اختها وقتلت عديلي وعياله وقتلت بناتي 3. الام العجوز المسكينة ما كانت مصدقة ولا هي مستوعبة الكلام اللي قاعد يقوله جلال، اصلا ما صدقت الكلام. لكن تشوف عياله الصبيان يعني في حالة هستيرية ويبكون، وامي تحاول ان المسكينة تفهم منهم ايش فيها امكم؟ قال ابوي ذبحها وذبح خواتي فلانة وفلانة وفلانة، وذبح خالتي فاطمة الله يرحمها، وذبح زوجها. لا حول ولا قوة. الأم العجوز هذه المسكينة يعني عاشت بحالة صدمة ما يعلم فيها إلا رب العالمين، لكن ما في أصعب من صدمة الصبيان الصغار عياله اللي شافوا المشهد بعيونهم، والأب هذا اللي قلب فجأة متوحش وقلب فجأة إلى إنسان يخلو من العاطفة والإحساس.
شلون تتجرأ وفي رمضان وانت من أهل المدينة وهذول عيالك البنات وهذه زوجتك وهذا عديلك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شلون بعض المشاكل تتطور إلى أن تصبح قضية يعني إلى الآن تذكر، وأهل جدة كلهم يذكرون هالقصة هذه. لا، الموضوع مهني. الموضوع لما اكتشفوا رجال الأمن قصة مقتل العائلة بالكامل، طبعا كان المتهم الرئيسي في هالموضوع اللي هو جلال. المساكين البنات اللي هي زوجته عفاف الكبيرة اللي الحين ماتت، واختها فاطمة اللي ما لها ذنب اللي ماتت ويا زوجها وعيالها، عندهم أخت ثالثة، وهذول من عائلة يتيمة، يعني الأم والأب متوفين في حادث سيارة قبل 3 سنوات من هالجريمة، يعني تقريبا في عام 98 أو 97 توفى في حادث سيارة. بقوا هالبنات الثلاثة ومتزوجات والله ساتر عليهم. بعد مقتلهم ما حد يدري عن الموضوع. اللي داروا الناس جيرانهم، اللي بلغوا الجيران اللي سمعوا صوت اطلاق النار وكذا والصراخ. رجال الامن قعدوا يبحثون عن جلال في بيته، ما لقوا له اي اثر. لما توصلوا الى بيت والدته في المدينة وتأكدوا انه موجود، تم محاصرة البيت وطالبوا جلال بانه يسلم نفسه. الرجل قال مستحيل. قال لهم اذا حاولتوا انكم تداهمون البيت وتلقون القبض علي راح اقتل عيالي الثلاثة الصبيان اللي معاي. وفعلا طلعهم من الشباك وحط السلاح فوق رؤوسهم، وحتى رجال الامن تراجعوا، ما يبونه يعني يجهز على الذرية بالكامل، كافي اللي قتلهم. وحماية ارواح الناس هذا اهم من انه يلقون القبض على هالمجنون هذا. فحاولوا انه يتفاوضون معه شوي شوي، وكلمة مني وكلمة مني، ويحاولون يهدون فيه. المهم قال لهم شوفوا انا ما عندي مشكلة بسلم نفسي، لكن بشرط. قالوا له الشرط اللي تبيه احنا موافقين، اهم شيء فك عيالك هذول صغار لا تذبحهم، وامك المسكينة اللي لا تموت الحين من الخوف والخرعة. وشنو تبي شرط احنا ننفذه لك، لكن سلم نفسك وسلم السلاح. قال ابد انا ما عندي مشكلة. قالوا له شنو شرطك؟ قال خلوني بس اروح مشوار وارجع. قالوا له مشوار وين يعني؟ قال مشوار قريب هني. قالوا له يا حبيبي مستحيل نخليك تتحرك اصلا من مكانك، سلم نفسك يا جلال علشان لا تموت، ما تسوى عليك، خلاص كافي اللي قتلتهم. قالوا له مستحيل ان نخليك تتحرك من مكانك، سلم نفسك يا جلال. قال خلوني يا جماعة اروح شوي واجي، انتم الحين مو تبوني اطلق سراح عيالي ما اذبحهم ولا اذبح امي؟ قالوا له ايه. قال خلوني اروح. قالوا له زين قول لنا انت وين رايح؟ قال بروح اقتل شقيقة زوجتي الثالثة. نعم. قال نعم بروح اقتل الثالثة. طبعا جلال شنو مشكلته؟ زوجته اول لما كانت تزعل وين تروح المسكينة؟ امها وابوها متوفين، ما لها الا الله عز وجل، ثم خواتها يا فاطمة اللي موجودة الله يرحمها اللي في جدة، ام الثالثة. فكان حاقد ان خواتها يعني كانوا يضيفونها عندهم. فلما ارتكب الجرائم قال ابى اتخلص منها ومن خواتها. طبعا رجال الامن رفضوا انه ينصاعون لاوامره وحطوا رجل عليه، قالوا له ما راح نفكك، اطلق سراح العيال لا تخلينا الحين نقتلك ونسيطر عليك. المهم يوم شاف ان الوضع خلاص وشكله راح يتم القاء القبض عليه، اطلق سراح عياله الثلاثة وكذلك والدته. لكن تتوقعون شنو سوى؟ ما سلم نفسه، اطلق على نفسه النار وانتحر.
لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله نسألك حسن الخاتمة يا ربي، يا رب تبعدنا عن الغضب، يا رب تبعدنا عن التصرف بدون عقلانية في المشاكل اللي ما تسوى أصلا الواحد يسوي منها مشكلة. توفى بالانتحار وذبح عياله وزوجته وعديله اللي ما له ذنب وزوجة عديله وعيالهم اللي ما لهم ذنب. ليش؟ علشان والله زوجتك ما تبي ترد لك. ما هو الموضوع كله من ايدك انت، اللي كل فترة وفترة اطلقك واطلقك، تمد ايدك وتغلط، ولما تصير الجد وتحس انك كنت عايش في حلم ان انت قوي ومتفرعن على زوجتك، ولما زوجتك تطلب الطلاق تصير عاد تقوم تبكبك وتقوم تكفون رجعوها لي ورجعوها لي. حافظ على زوجتك، ترى والله الناس والمحاكم ولا تدري عنك، يطلقونها منك ويخلونك تدفع النفقات وتقلب وجهك وتعيش طول عمرك بس تتمنى تشوف عيالك ولا انك ترجع حق حياتك السابقة وتعرف انك كنت عايش بجنة اللي انت قلبتها الى جهنم. هذه نهاية سالفتنا. الله يكفينا ويكفيكم شر هالمشاكل هذه، ويحفظكم ويحفظ ازواجكم ويحفظ عيالكم ان شاء الله. وفمان الله، مع السلامة.